فرنسا جلست 130 سنة هنا ماشي باللعب، جلست بتدبير شيطاني. شفت كيف؟ يلتقى الرومي اللي يقول ال bon Dieu، يقول لك ربي موجود، ويلتقى العربي الجزائري مسكين اللي كان يقول سيدي مبارك ولا لا سيدي عكاشة، وكانوا يمشوا ويديروا الوعادي والزرادي ويمشوا في وسط الطرق ويديروا فرد كبير معلم بكذا، والبندير يمشي والنصارى يطلهم الباطمات ويرموا لهم في الدواره، وواحد سابق بالقفيفه تاعو يلايم. الكبار راهم شافوا والصغار نقول لهم التاريخ تاعنا كيفاش كان فرنسا تلعب علينا. شفت كيف؟ يمشوا وراهم يلايموا في الدراهم والنصارى يرموا لهم حتى وين رايحين؟ قال السيد مبارك. يلحقوا ثم ينذبح هذاك الثور ويطيبوه ويقعدوا 7 ايام و7 ليالي، والبندير يخبط وتلاه ليه وربي ها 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 ها، وفرنسا زيد تساعدهم. شفت كيف؟ كان هنا في الغرب هذا سيدهم عابد اللي كانوا النساء يغنوا به في العراس، لما تلحق الموسم نتاعو خرجوه في الجريدة. سيدهم عابد والحق الوقت تاعو واش يسموها سكة الحديد، كانت تدي ب4 دورو، يقولوا ولات 2 دورو، ولا كانت تدي 2 دورو ولات دورو، ينشروها ويكتبوها بالتباشير في القطار، اللي بغى يركب راهي ولات الدورو، تشجيع. شفت كيف؟ وراه كل شيء ثم خالص، 7 ايام و7 ليالي هما في الغرب. ويروحوا ثمايا ال gouverneur تاع فرنسا داير له الكرسي تاعو وحده، وال maire والقايد والباشا والبشاقة وفلان وفلان، وقاعدين كل فسق تعرفوا على وجه الارض تلقاه ثمايا في هذاك الموسم تاع سيدهم عابد. حنا نفكروا فرنسا على تعاون هذو. انت لما جت تبني مدرسه، لما جت جمعية العلماء المسلمين جت تبني مدارس في انحاء الجزائر، عرقلتها فرنسا وقالت غير هذه ما تكونش، راكم بانين الزوي يكفوكم الزوي. قالوا لا احنا ما نستعرفوش بالزوي. جمعية العلماء قالت احنا ما نستعرفوش بالزوي، احنا نستعرفوا بالقران، نستعرفوا بمدارس تقرر القران كما فهموه الاولين. علاش فرنسا تعارض هذه وتعاون هذا؟ علاش فرنسا تعارض هذه وتعاون هذا؟ علاش فرنسا تعارض هذه وتعاون هذا؟ علاش فرنسا تعارض هذه وتعاون هذا؟